يابا صباح الخير، شلونهم؟ شخبارهم الطيبين؟ يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شلون الشغل؟ ها، لعيونكم كله ازرق عن العين. طبعا ناس القلوب ظل مشتغل. اليوم صارنا يا يوم صارنا السابع، مو اليوم صارنا السابع بالتدشير مال الفرخ. زين، ما شاء الله. شو تقولون نحريك؟ شو تقولون؟ يعني السابع. شوف الوادم ما شاء الله كلهم طايرة، كلهم طايرة الوادم. هسه الساعة ليش 6:45. طير لكم ايش كم واحدة؟ والله بيها هوا خف تشمل روحها. والله كنت ان هذا الابيض بشور مال النسل. زين هاي تصعد بسرعة، تصعد يعني الجو بارد. شوفوا ما نشيت هواي يعني. شوفوا ما نشيت هواي، تصعد بسرعة. وينها؟ شوفوا هلا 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 عمي والله ماكو هيك ترى اخبار يا جماعة الخير، صدق كذي ماكو هيك اخبار. فرخة 3 ايام 4 ايام تدشرها ترجع تسوي بيها شنو انت؟ اقعد واسكت، اقعد قول يا الله. لازم اراويها باع باع، انا اريدها بس تلم، لمي بس لمي، هي اذا لمت بعدها هي. ما شاء الله. شوفوا لازم اراويها، مجبور اراويها لان دنيا الصبح وقامت تشمر. وين شوفوا طقت واي ذيك اول صعدت، بس ما شاء الله يعني حلو حلو حلو، لا بأس لا بأس لا بأس. شو تقولون اثقلها؟ ثقلها شوية. هاي هاي هوب. شوية شي جو بارد، مكيف على الوضع يعني. شوية شي جو بارد والله، مكيف انا. يلا شكو بعد ما تقولوا لي شكو. خلي اللي يحبنا واللي ما يحبنا خليه يباوع. ولعيونكم وتدللون. اي ما شاء الله. وما اراويها. خلي الوادم تتونس تباوي. لا لا لا، لا تبعدين، لا تبعدين، لا تبعدين، لا مو مال هيلي قهيل. دم روحك، لمي لمي. اذا لمت الله وكيل باكر انا شكلها. هيا امي، اي لمي، شمرة شمرة واحدة واحدة. اي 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 شمرة واحدة. هاي هاي، عرق يا شباب، عرق عرق عرق. يلا تعال حط. هاي لأنه ما دام لا ما تخلي شوية اشمرهن بعد، اطيل عليهن الفرة، اطيل عليهن الفرة. وين؟ لا هي يمنى ولا هي يسرى تضرب. يلا ما شاء الله. آخ آخ آخ. تعال، لا يلا أنا من تطشر أضج من عذها. يعني المفروض صالها 4 أيام، يعني حتى لو خد تطشر، بس مو كلها تطشر، يعني تلم 4 5، لأني يسوى لنا شغل. طبعا الفرخة إذا خليتها عاينة صحيح تحركها، لا تخاف من عندها، يعني حتى لو اكو جوعي بصفك لا، عادي، الموضوع عادي. خلي يلعب، خلي يطير، زين، خلي ينام لك بالسطح عادي وداعتك، زين، عادي. لأنه شردك مش واحدة اثنين، طبعا مرض فدوة، بس خلي الشد روحه، زين، تغسله غسل، انت تحرمه من المطيار، تحرمه من الونسه، فعادي شباب، يعني لا يلا. يلا زين، بعد ما عندنا هواي، تقريبا 6 طائرات. هاي شوف عندها هاي وحدة حطتها هنا. كان عندي 4 طائرات، 5، 5. 5. عفوا، يرحم، غير يجن يحطين، غير يجن يحطين، بس دنو بقى. شوف حطن على المخزن، يا ويلي منهن، حطن على المخزن بصفي. بس شي على شي حلو حلو حلو، ماكو يعني طلعن فردين او حطين، لا كلهن يمي. زين شوف ذن اثنين تمام، واثنين ذن حطن على المخزن. حلو الموضوع كلش حلو. طبعا هسه راح ابدي شو اسوي؟ اريكها للطيور. زين وافتح باب البرج واعوفها واروح. شوف ذن النشطات يعني شوية اكبر من ذنيته. شوف هسه بس انزلها على الاكل تمام. هسه كلهن يجن، بس يشوف الخوات نزلن كلهن يجن. طبعا حبايب لهنا أنا والفيديو مالتي خلص تمام. ان شاء الله الساعة 8 تمام، 8 البث على اليوتيوب، 8 بالليل. تحياتي لكم وفي امان الله.